ماذا بجسمك تبريح من السقم لم تشفينه تذاري في بذي سلم ماذا بجسمك دعني لست ذا عمهين ولا ضريرا فدائي غير منكتم لا تطعم الداء تهيجا بأسئلة سكرات تزود قلبي كلما اضطرم ما بي من الحب فوق الوصف أصغره ولو تصدى لوصف كل ذات فمي ما بي تعالى وجلى أن يحاط به در من الشعر أو نظم من الكلم ما زادني غير بدر لاح مؤتلقا بين البرايا بوجه الدل محتشم مبرقع بالهدى أثوابه خفر وقد تربى بمهد الصون والنعم لئن رآه لجوج في ملامته يتب من العذل لم يعتب ولم يلم من إن أراه بتول في صوامعه في لمحة العين في برق به يهمي لما تبدى مشى قلبي على قدري إليه لم يكترث فيه من اللمم أذرى بجيد بخوط البان منتصبين وبالبرود بدر جد منتظم تمت أناقته في حسن مبتدأ في حسن مختتم في حسن مبتسم ومن يذق حبه يفطر على وضح من النهار وعن أترابها يصوم إني أحوم سريدا مثل سرب قطان إن يبدو ماء لها تقصد له تحمي أنا المسمر في أعراف حرقته أنا المسمر أنا المسمر في أعراف حرقته في ليلة الوجد لم أسهر ولم أنم لم أسهر ولم أنم أما ترى ما تجنت في فرقته على المفارق يبدو أو على اللمم لمني كما شئت دهرا لست أسمعه لمني كما شئت دهرا لست أسمعه إن المحب عن العذال في صمم قسمت قلبي على نصفين نصفهما
حرز الحبيب ونصف قام بالخدم ومن سواي سيوفي حق طلعته ولو تقلب في بحر من الكلم لما رأيت نفور البين في مدد زجرت نفسي عن الذوبان في الغمم يا روح ويحك توبي يا روح ويحك توبي واقترف حسنا لا تقف آثار فرعون ولا إرم لا تقف آثار فرعون ولا إرم ولا تثق في بروق خل باللمعت في أوجه الدهر لا يهمي سوى الألم وفر من طمع يدعو إلى زلل إن التطمع جرار إلى العدم فلتذر في الدمع من جرم بليت به وامزج لذلك دمعات الأسى بدمي لا تترك النفس ترعى في ضلالتها إن الهوى ما تولى يسمي أو يصمي إن الهوى ما تولى يسمي أو يصمي ومن تعود شيئا كان عادته فازجر هواك عن الإغواء ينفصم لا تأت حوضا يزيد النفس مسغبة بل ما يحث إلى العلياء والقمم وصير الشمس تحت الكعب مرتقيا والفرقدين وباقي النجم في الهمم وأبى الورود على ماء به كدر ولا تكن منظرا سؤرا من النهم واجعل نجاحك نصب العين منتصبا وامزجه فيك كبعض اللحم والحشم وفر من كل شيء قد منك سليم وضم ما يدفع الإنسان للأمام وإن أبيت اجتناب النوم في أرابين يعد إن عد أحلاما من الحلم واحسم إذا رمت إنجازا أمورك كي تنجو من اللوم تنجو من وغى الألم نادى منادي فلاح صوت جهوره إن كنت سعدا إلى أصواته فقمي إن كنت سعدا إلى أصواته فقمي هيا قبلوا فاشهدوا فيه منافعكم ومن أبى حظه فاتورة الندم
هي المنية في إفناء نتزرت تودي بهند ومأمون ومعتصمي لما حبست شعوري عن تشرده جعلته خادما للمفرد العالمي محمد الحامد المحمود في أزل المنتقى بين خلق الله في القدم محمد المرشد الهادي بميسرة وما أتى غير ما يوحى من الحكم الصاحب الحكم الصاحب الصاحب الحكم ابن الصاحب الحكم ابن الصاحب الحكم ابن الصاحب الحكم أتى إلى الكون والأرجاء قد غمست في لجة الغي في كهف من الظلم والخلق ما بين ظلام ومضطر والحق ما بين مغصوب ومظلم والقتل فيهم كضرغام غوايته حاكت دماؤهم سيلا من العرم والكفر في بطر والشرك منتشرون ولا ترى غير عكاف على الصنم دعوت للنور نور الحق فانسلخت نفس الوجود من الخسران والنقم غدت تسير على درب نهايته تغذي النفوس بجني الفوز والنعم يا من أذيق بما لو ذاق غيركم يا من أذيق بما لو ذاق غيركم أقله لتخلى غير محتشم مشيت في نشره أحفى على مضض من البغاة ولم تنكل ولم تنمي اخترت أن تمسك الجمرات مصطبران حتى يذاع ولم تذعر من الغشم عبدت للكون دربا لو يسير به حاف لما خاف من الأشواك في القدم أسست للدين بنيانا علا وقوان تهزه ريح شرك غير منهدم يرميه كل عدو من قنابلهم صلبا يظل إذا لاقى بمصطدم يا من به العفو مألوف ومؤتلف سماك خصمك فينا غير منتقم نادى له الفضل في الأعداء فاستمعت أذن الأصم وقالت ألسن البكم
آيات غيرك في مصر قد انحصرت، وآيك انتشرت في العرب والعجم. للمعجزات انفصام غير معجزه، به تصدى أولي الألباب والحكم. آياتك البرء من جهل حليف ردا، بها اشتفى كل أجناس من الأمم. أحييت مثل الحياة جيلا بغيث هدى، كانوا يعدون في التضليل كالرمم. ونعمة من سواكم لم تعم دنا، وجئتنا بالهناء الضاحك العميم. بالنور يستنجد الأخلاق في ظلم، ومنك تستنجد الأنوار في الظلم. أنت المعين الذي لو ذاق غرفته الأرواح ما كان فيها من شكى وظمي. من لم يردك معينا مات في ظمئين، من لم يردك معينا مات في ظمئين. لملا وذاتك فوق البارد الشبم. من جاء ولوله المجنون شرده، إليك عاد ببال، عاد ببال جد ملتئم. إني تمنيت أني كنت غاركم يوم التجأت إليه غير متهم. غار توقد نورا منذ مسكنكم، ومن يفز برسول الله يأتمم. فخاره في البرايا ليس مزدردا، جحوده بيننا غاو أضل عني. يا فوز ثانيك والأوضاع مشعلة، يسير معك بعزم غير منصرم. فافخر بفوزك يا صديق مصطحبا، خير الأنام ومن سوه من النسم. من كان أشجع من أسد الشرال وغد، منه تعلم ذا الإقدام كل كمي. وسدرة المنتهى في كل مكرمة، به التناهي إلى التشريف والكرم. في العز مبتدأ يأتي بلا خبر، في العز مبتدأ يأتي بلا خبر. مضارع في المعالي غير منجزم. في جملة المجد مبني فلا بدل، وجمعه سالم من علة الكلم. عن كل عار وعيب جد منقطعين، بالجد والعدل موصول لدى الرحمين.
يا ابن الذبيحين يا من ذكره نعم يسقي القلوب كحبات من الرهام أتيتنا ببشارات مكللة ما زاغ عنها سوى المغموس في الظلم صلى عليك صلاة لا عداد لها رب النبيين والأملاك والخدم والآل والصحب مع كل الأولى اتزروا في نصرة الحق في حل وفي حرم وعزروا المصطفى باعوا نفوسهم ولا ترى غير مغوار ومنحسم ذادوا عن الدين ما استطاعوا وما وهنوا منهم علي أبو الشجعان والبهم وعد منهم أبا حفص كأحكمهم من عس في الليل تأمينا على القيم له الفراسة والتوفيق سخرتا يحظى برأي لدى الأحكام محتكم وحي عثمان مستحيا كما استحيات ملائك الله منه غير منكتم وكلهم أهل كرام وتضحية حتى غدا الدين أنوارا على العالم بلغ سلامي بصيريا وبردته هو الإمام لأهل المدح كلهم هو المفتق أذهان الأولى مدحوا نور الهدى بجمان الحسن منتظم صلى الإله على من كان محض هدان ومن بكل الوفاء والخير متسم صلى عليه إلهي عد كلمته وعد مخلوقه من ناطق بفمي عليه صلى إله العرش متصلا ما أطربت أذننا الأطيار بالنغم عليه صلى إله الكون ما قرأوا محمد خير خلق الله كلهم صلى عليه إله الناس ما قرأوا اليوم أكملت أو آيا من القلم